سلام، معكم أمين، 28 ans, coach sportif. Je suis quelqu'un de très dynamique في حياتي اليومية. نهاري كيدوز ما بين les entraînements et les coachings مع les clients ديالي. Et parfois كنبغي نهرس la routine ديال الخدمة، نخرج من le stress de la ville et نتكونيكتا مع la nature. و bien sûr باش ندير هادشي كامل خاصني شي طوموبيل اللي تكون polyvalente، وما لقيت ما احسن من Dacia Jogger. Le coffre vraiment كبير كيخليني نهز كاع ال matériel ديالي باش نتريني ب mes clients فين ما كانوا. وكما عزيز عليا نحافظ على الصحه ديالي، مهم نحافظوا حتى على l'environnement. داكشي علاش خديت Jogger hybride. اول حاجه كنكون فيها مرتاح، en plus de ça ناقص عليا بزاف la consommation. يلا خديتها و déjà دارت معايا مزيان. غير داك النهار كنت داير un petit programme مع الدراري صحابي نبدلو الجو في الغابه، good vibes، موسيقى، الجو زوين، حتى نسينا راسنا وظلام الحال. Heureusement تفكرت باللي كاينه la tente في الطوموبيل، انستاليناها هذيك الساعه، درنا un feu de camp ودوزنا احسن ليله في هذيك البلاصه. الصراحه l'expérience ديالي مع Jogger بدات مزيان ومازال هو ندير بها بزاف ديال البلانات، وهذا الشيء علاش Dacia.